لأنه اليوم نحن بالحجر باللوك داون وما في محل نروح عليها، نقينا أنا ومايا إنه نعمل زينة رمضان بأقل كلفة ممكنة. شوفوا شو طلع معنا أفكار. إذا كنتوا حابين تشوفوا هاي أو هاي أو حتى هاي بأقل كلفة ممكنة، تابعونا بهذا الفيديو. هلأ رح نبلش نشتغل على زينة كتير حلوة. صراحة ما بعرف شو بدي سميها، بس حجرب سميها الغيمة يلي نازل منها نجوم. اللي انتو بحاجة له أكيد مقص، قلم، وهيدا الورق فيكن تختاروا اللون اللي انتو بدكن اياه، ممكن يكون ذهبي ممكن يكون فضي. في هول الخيطان اللي بيستعملوهن بيكونوا بلاستيك هيك شفافين كأنه. أنا حاستعمل سكوتش تيب، انتو فيكن تستعملوا الجلوغان إذا بتريحكن أكتر، أو السكوتش، أو إذا دبل سايدد تيب، أي شي ممكن يساعدكم. وهاي صراحة أنا لقيتها $1 ستور، حقها كتير كانت رخيصة، يعني حقها $1.50. بس إذا أنتو ما عندكن منها فيكن تجيبوا أي حديد بتنطعج معكن، لو شنجل تبرموه تعملوه بهذا الشكل. هلأ حتشوفوا ليه. أنا عم فكر صراحة غطيها كلياتها بالقطن مثل تبين كأنها غيمة. حعلق على كل طرف كذا وحدة من الخيطان هولي اللي معلق عليهن نجوم. فيكن تعلقوها فوق طاولة السفرة، تكون قريبة كتير نازلة على الطاولة. فيكن تحطوها على الزاوية إذا بدكن تزينوا. خلينا نخلصها ومنشوف شو بيصير معنا. هون اللي لازم تعملوه انكم تقصوا كل النجوم اللي عندكم بهاي الطريقة، ترسموا نجمة وتقصوها، تعملوا قد ما فيكم كمية كبيرة. بعدين يا اما لانه مثل ما انكم شايفين هاي من ورا هي بيضة، فيا اما بتجيبوا نجمتين بتلزقوهن على بعضهم فبصير هي كأنها من الميلتين نفس اللون. يا اما انا اللي حبيت اعمله اني اعملها كأنها 3D، يعني الاطراف مثل ما انكم شايفين انا طعجهم. ليكوا الفرق بين العادية واللي طعجتها، مثل ما نكون شايفين الفرق كتير كبير. هاي صارت كتير أحلى. أنا هلأ خلصت إني اتعجن للنجوم من الجوانب كلياتهم، وهذا مثل ما نكون شايفين الخيط اللي حاشتغل عليه. رح أجرب إني أحط النجمة على الخيط وأرجع لزق وحدة مثلها من وراها لحتى أعمل شي 5-6 على خيط واحد، وأرجع أقصه وبعدين بدي جرب لفه على هاي. اوكي انا هون انتبهت لشغله، انه هولي انا فيني شيل الورقه من ورا وبصيروا بيلزقوا ولونهم فضي من ورا، فحسيت انه حلو اني خليهم من ورا فضي ومن ميل ذهبي، وهيك بلزق دغري عليهم الخيط فببينوا حلوين كتير من ميلتين لونين. انا اللي حاعمله ما بقى حلزق على قفا بعضهم، حخليهم حعلقهم بالخيط كلياتهم مع بعضهم لاعمل خيط شوي طويل. هلا للبيس هاي انا صراحة جبت كيس قطن، ورح اخد القطن ورح لزقه. عم بستعمل كمان الجلوغان اللي ما قالي غنى عنه، عمال لزقهم فوق بعضهم على الحدايد. فرح اعمل كلها داير من دار، بس انا وعم سويها بدي مرق من هيدا الخيط على قد ما انا بدي، وبرجع بكمل التلزيق. بعدين لما بدي اقلبها بيكونوا موجودين بيناتهم الخيطان، ما بضطر اني ارجع اربطها. ورح ورجيكم الفاينل ريزلت. هيدي الفكرة هي رزنامة لرمضان، يعني رزنامة بتتعلق على الحيط أو فيكم تحطوها بأي محل بدكم إياه. مشان أعمل الرزنامة هاي كانت المواد اللي بدي إياها كتير بسيطة. كل القصة على بعضها كانت عبارة عن كرتونتين والتلوين. أول شي عملته إنه رسمت شكل جامع على الكرتون السوداء، ورجعت قصيت الجامع. من بعدها بلشت لون الجامع بالالوان اللي انا حاببتها. انا بكون انا حبيت ذهبي، واكيد اذا كان في اي مساعده ما بقول لا. ولانه ما كفى الطول تاع الجامع قصيت على جنب الابتين اللي على جوانب الجامع.
واكيد لونتهم بنفس اللون. انا حطيت هون اول شي لون ابيض وبعدين فوق اللون الابيض لون ذهبي كرمال يبين اللون الذهبي منيح. ورجعت قصيت هالمربعات رح اعملهم على شكل شبابيك مثل هيدي، ورح اقصهم كلياتهم. حقص 30 حبة لحتى يأدوا للأيام تعول شهر رمضان. لزقت القب اللي على يمين وعلى الشمال، وعملت شوية تلوين، عملت شوية ديزاين حلو للجامع، وبعدين رقمت كل شبابيك. وليكوا كيف طلع، ليكوا ما أحلاه كيف طلع. هون في شغلة أنا حابة ورجيكم إياها. في هيدي خشبة بتنباع لحالها من عند محل $1 ستور، أخدتها $4. بتجي بس معها هاي العلايقة. فأنا اللي بعمله عادة بخبي العلايقة وبجيب دبل سايد التيب، بحط عليه أو جلوغان أو أي شي بدي إياه، وبلونها أسود من هون. وهولي هني أحرف خشب صراحة أنا باخدهم وبلونهم بالذهبي وبلزقهم بالجلوغان، بكتب رمضان مبارك أو عيد، كل واحد شو بيحب. بس هلأ لأنه نحن برمضان فأنا عم ورجيكم عيد رمضان. أو فيكم تشتروا، أوقات بيكونوا عم يبيعوا أحرف already هي بتتلزق يعني، بس أنا حبيت الدرجة تاعت الذهبي الهادي أكتر هون هاي. ولما نخلصها هاي عادة بعلقها برا على باب البيت طوال فترة شهر رمضان المبارك. انتو اذا بتحبوا فيكم طبعا تزيدوا نجوم. هلا هدول النجوم كبار، فيكم تاخدوا شيء اصغر تحطوا داير من دار هون، كمان فيكم تعطوها حركة اكتر. يعني هون كل واحد هو شو ذوقه، هو شو بحب يعمل، بيقدر يتفنن اكتر فيها لهاي. هلا جينا على اهم ديكوريشن او زينة رح نعملها لرمضان. خليني اقول لكم شغله قبل ما بلش بالقمر اللي هون وراي. هذا القمر اذا الواحد بده يشتريه خالص وجاهز، صراحه لقيت انا تقريبا 2 ويب سايت ببيعوا منهم، وهدول الويب سايتات اللي بتبيع منه عندهم اياه باسعار لا تقل عن $300 كندي. طبعا انا عم بحكي عن هذا الحجم لانه في قياسات ممكن تلاقوها اونلاين اصغر شوي بيكون اكيد ارخص شوي، بس انا عم بحكي دولار كندي، قولوا 200 وشوي دولار امريكان، بس ما بعرف اذا هذا الحجم اكزاكتلي صراحه. فانا طلعت وقلت ليش لحتى نشتري ندفع حقه هالقد اذا نحن فينا نعمله ببيتنا. يلي صار انا اذا بقول لكم حقيقه قديش كلفني مش رح تصدقوا. هذا القمر اللي انتم شايفينه وراي تقريبا كلفني $50 مع الزينه اللي حاطه هلا عليه، مع كيف رح كمله وظبطه على الاخر. انا رح احكي لكم هلا شوي كيف سويت البيس صراحه. طيب كرمال البيس مثل ما انكم شايفين في عندي كتير خشب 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 خشب. هذا المنظر ما تخافوا منه، حيتخبى كلياته. بلشت صراحة كان عندي أنا لوح خشب بالبيت، فلوح الخشب تاعي مثل ما انكم شايفين منه كتير سميك رقيق، فإذا بدي أعتمد إنه القمر يكون بهاي السماكة ما حيكون حلو. يلي عملته إني قصيت هلال بالديزاين اللي أنا بحبه صراحة. أنا بحبه يكون مبين مدور كتير، ما بحبه يكون رفيع ومفتوح، بحبه يكون مدور ومسكر. فقصيت الهلال مرتين ورجعت حاولت احط بيناتهم شوية خشب، قطع خشب هون سمكة لحتى اعطي فراغ بيناتهم. هيك بهالطريقة بصير سميك شوي القمر وبصير احلى الواحد يشتغل عليه. اوكي، هاي اللي انتو شايفين اللي لفتها هي نوع من التلزيق اللي ليمكن شوي القمر. ولما بدي لف عليه انا هلا حتشوفوا شو حلف عليه، رح يسهل علي انه ما يفوت شي بالفراغات. والاطراف لحتى مكنها حدتلها من هذا التلزيق بهاي الطريقة، ما رح ينكسر طرف لأنه طرف كتير رفيع بخاف ينكسر. بالنسبة لبقية البيس رجعت كملت كمان بالخشب، بس مثل ما انكم شايفين هون بقية الخشبة منا كتير سميكة، بس ثبتها بالنص من قلب ومن جوا، مثل ما انكم شايفين من قلب ومن جوا ثبتها وكملت فيها لتحت. ورجعت هيدي اللي انتو شايفينها هون هي دويرة القمر اللي انا قصيته، دويرة الهلال اللي انا قصيتها اللي من جوا، استعملتها كقاعدة وجبت قطع خشب عشوائية وثبتهم ببراغي على قد ما فيني. ما تخافوا من هيدا المنظر انه هذا كله حنخبيه، حتشوفوا كيف. ومثل ما شفتوا قبل طوله بالنسبة لإلي وارتفاعه يعتبر كتير حلو وعالي. هلأ رح ننتقل لنشوف كيف رح نبلش نغطيه ونخلي شكله يصير كتير أحلى. الأغراض اللي حنعوزها أنا صراحة لقيت هاي النجمة هي من الخشب، بس ليكوا حجمها بالنسبة للقمر كيف حسيتها حلوة. حنعوز الجلوغان أكيد، فيكن تستعملوا انتو الكباس، الفرد الكباس كمان حنستعمل هاي كمان الخيطان هلأ بتشوفوا ليه مقص. وجبت من هولي
رح استعملهم لحتى غطي القاعدة اللي من تحت. واشتريت هولي كانت اللفة تقريبا $10 منهم. هدول اللي حاستعملهم للفهم واعمل القمر من فوق. واشتريت شوية إضاءة حتى أحطها حواليها. خليني بلش شغل وحورجيكم كيف عملت. اوكي انا مثل ما انتم شايفين جبت لفة هالقد منا كتير عريضة، لانه هاي بدي اخدها ورح لفها حوالين الكعب من تحت، ضلني لفها لحتى غطيه كلياته. وبرجع من تحت كمان جايبه مثل هاي، بس جبتها كتير عريضة انه بدي غطي القاعدة من تحت كلياتها. هلا حورجيكم كيف رح غطي القاعدة كلها من تحت، وهيدا كيف رح لفه عليها كلياتها. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال، نعطي صبرا. طيب انا هون اللي صار معي، هيدي كانت الشقفة الكبيرة اللي فتحتها، لقيتها بدي منها 2 لأقدر غطي القاعدة كلها. فاللي حيصير انا بقى عندي كتير من هاي، ففيني استعملها لحتى ساوي من ورا كمان. فلح اخلص البيس وبرجع بورجيكم كيف صارت شكل البيس بالاخر. انا عجبني البيس لانه هلا حتشوفوا كيف حيتغير هيدا المنظر كله. بيته حطيته ليبين كأنه رمل وهيك. هلا لما نحط الغراض حواليه ما بقى حيبين كل هيدا التفصيل، بس مبدئيا هيدي هي القاعدة. هلا بدي اشتغل على القمر من فوق. بدي افتح هاي وبدي اجرب بلش لفها من الطرف تاع القمر، امشي كل داير من داره للاخر. كمان رح استعمل صراحه الجلوغان، بس هون انتم فيكم تستعملوا تاع فرد الكبس، يمكن حيكون اسهل على كثير عالم. بس انا لانه ما عندي اياه صراحه رح استعمل الجلوغان. نوعيته كثير حلوه، بتفرق النوعيه. حاولوا تجيبوا شيء نوعيته تبين مرتبه، مش كثير قاسي او جامد. اوكي انا هون بلشت لفه مثل ما انكم شايفين، كتير طالع حلو ومرتب. وقفت عند هون ورجعت بلشت من فوق كمان نفس الشي لفيته. هون مثل ما انكم شايفين في محل صغير مبين الاخضر فيه، ما مشكل لانه حارجع اقص قطع من اللي بقي وارجع اخبي فيهم اي فراغ كان موجود. واخيرا انا هلأ فيني اعتبر حالي خلصت، عبيت كل الفراغات. هلا بدي لف الأضوية عليها او بدي ننزل النجمة بالاول. خلينا ننزل النجمة بالاول لورجيكم كيف رح تطلع. هيدا مبدئيا شكل النهائي للشجرة مع البيس تاعها يلي تحت. صراحة حسيته كتير حلو، ومن فوق كتير حلوة. بعد ناقص اني حط الإضاءة حواليها كلياتها. انا هلا رح وقفكم شوي بس لحتى اذكركم بشي. نحن عنا صفحه على الانستغرام اسمها ايام تشانل _ رح نخلي لكم اللينك تاعها بالدسكربشن بوكس تحت، ورح نمرق لكم اسمها هون على الشاشه. هاي الانستغرام بيج رح تقدروا تشوفوا صور اكثر بتخصنا وبتخص كندا والمانيا. رح ننزل طبعا صور كل شيء نحن عملناه اليوم انا وآية، فروحوا على الانستغرام هلا وشوفوا شو نحن ممكن ننزلكم على طول من ستوريز لصور، وشجعونا بفولو على الانستغرام. هلا رح خليكم ترجعوا للفيديو ونكمل معكم التحضيرات لرمضان.
عندي كمان فكرة تانية بتطلع كتير حلوة. أنا جبت هون لوحتين فاضيين بيض، واللي بدي أعمله بدي لونهم بالأسود وأكتب عليهم رمضان مبارك وعلقهم على الحيط بيوم رمضان أو بشهر رمضان. فحورجيكم هلأ كيف أنا حعملهم، وحعملهم باللون الأسود والذهبي، لأنه أنا عم بستعمل الأسود والذهبي كثيم للألوان تبع رمضان عندي. حعملها وورجيكم إياها. هلا هدول تركتهم لنشفوا، وهلا اللي عملته جبتهم وجبت صورة من الانترنت لحتى شوف كيف فيي اكتبهم بطريقة كتير حلوة. اول وحدة انا نقيت اني اكتب رمضان مبارك بطريقة تخطيط حلوة، والتانية كتبت او اخترت انه يكون محطوط عليها الله. الفكرة الثانية لزينة رمضان هي الطابات اللي أنا حلونهم هلأ، مش هلونهم، هحط عليه لميع ذهبي، حط لهم تلزيق أول شي بعدين لميع ذهبي، بيطلعوا كتير حلوين. إذا حبيتوا الفيديو والأفكار اللي أعطيناكم إياها ما تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على أيام الشانل حتى تشوفوا منا كل شيء جديد بخصوص كندا وألمانيا وإشياء تانية كتير حلوة بنعملها بهالبلدين. ومثل العادة بنشوفكم الأسبوع الجاي.